رمضان دقوكن يا خيرات مادي يا دهانا تابات يا مسكين زمدي تورات ولان يا لقاو صمدي يا متادسبات يا دينو منقدي صبرنياو دقوكن تنسالي دي نعمرو نبر بسو يهولو مددي محبة مركانم صفا مواددي ود خير سفرام تنستو مهدي لجماع صلاة ممتات مسجدي عندي اللون كان سانسرابت عندي عندها سالفنا ببالتا بقلدي يا قلباችን ሆኗል ሙራዳችን ህርንበት ሀገሩን ሸርቅና ገርቡን ከተማ ገርቤቱን ቆላ ደጋውን ግመሉን ብሏል አትፍጠኝ ግስግሽ የነቢን አሽከሮችን አደራ ይዘሽ ቀውዩ ጌታችን ቀዋውን ይስጥሽ ቁልቁለት አትፍሪን ዲያገት አያዝሽ ረማጫ ሸዋውን ቀዝቀዝ ያርግልሽ በረሃም አትፍሪ ውርማውንም ጣሽ رابما يفتاش وعما يتماشي بمصطفى بركات بزلقوا عرشي جنة أهدي اللموي ولا نفيتشي يلاكوش أصحابو چاندو جنتشي مدينة أهدي اللموي هدي ما رفياشي لقتولو عدرشيني ليت كانوا نقسقشي تازايه قباز ليت كان تقوازنا سيدرس كزينا في أرض المدينة تقمل وردو وضو أرقنا